ولانه اليوم التحدي صعب $1000 اذا قدرت تحلها. نانو امسك الشريمونه. اوكي. من دون ما تقري الصحن ومن دون ما تقري الكاسه لازم تشربي الكولا اللي بقلب الكاسه، وتفضلي معك دقيقه و$1000. من غير ما ادور الصحن ولا الكاسه؟ إيه. بدي اشرب الكولا. ايه جي ورقه لحل؟ إلها حل. ايه متاكد؟ ايه طيب انا اذا ما عرفت احلها انت رح تحلها قدامهم على الكاميرا؟ بحلها. ايه طيب اوكي. معك دقيقه، يلا بلشي. اذا لك لسه ما بتطلع. جي ورقه مستحيل. لا والله إلها حل. ما عم شفت. اذا حركتها عادي؟ ما بصير تحركيها. ما بصير احرك. لا ايه ما في إلها حل؟ إلها حل. اسوي هيك مثلا؟ لا ما بصير تنكب، اذا انكبت خسرتي. ايه بدك تشربيها. شربيها. إيه ما شو بدي اشرب؟